Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. جانا لكم فيديو جديد. طبعا انتم مستغربين ليش محمد ما معنا؟ لأنه اليوم عيد ميلاد محمد. بس والله يا جماعة هو أبدا ما بيعرف. هلا نحن لابسين وهو كمان لبس وتجهز، بس على أساس إنه نحن رايحين على عيد ميلاد ابن رفقاتنا، إنه ابن معارفنا. فشو عملنا نحن؟ هلا فتنا على الصالون، هو قاعد برا على البلكون، جهزنا وبلشنا. طبعا انتم شايفين حطينا هون هدايا. طبعا في هديه محمد هو اختارها، بس اختارها على اساس هي هديه لانه عيد ميلاد صبي، انه ابن رفقاتنا وهيك. فبس هلا خليكم مع الفيديو نشوف كيف بدنا نفاجئهم. Let's go. يلا يا جماعة نحن عم نجهز بسرعة لانه محمد ماله بيقول ايمتى رح نعيد الميلاد وايمتى رح نعيد الميلاد. عن جد ماله، هو بس انه هو مصدق حاله انه رح نعيد ميلاد، نحن عم نعمل عيد ميلاد له. يا جماعة الجاتو كثير حلو عن جد، مدرب بشهي. ما ممكن اقطعه هلا اكله؟ لا نستنى ليجي محمد. لا ضروري يجي محمد يعني؟ اعتبره عيد ميلاد. يلا بسرعة لانه ملو ذاق خلقه. هلا يا جماعة بدنا نشغل البفلة. شغلت حلوة يغير الالوان. هلا يا جماعة رح نشغل هذا الميكروفون مشان نفاجئ محمد وهو داخل. The Bluetooth device is ready to pair. هلا بل هلا بيسمع. يا جماعة هي حفلة بسيطة هيك، انه نحن وياه بس، انه لحالنا، واهم شيء اهتمينا بقلب الجاتو، لانه بالنسبة لمحمد ولإلي ولكلياتنا اهم شيء. كثير حلو بجنن. لا مو هلا. يلا جيبوا الكاسات وجيبوا الشمعات بسرعة. يا جماعة هيك صار شكل الطاولة البسيطة لعيد الميلاد لمحمد. هلا بابا برا على البلكون مع محمد عم بلهيه مشان ما يجي، رح بقول له ابعث لي محمد ورح شغل الشمعات، ولما يجي رح افاجئه على الباب. Okay؟ أنا برأيي شغلي الشمعات بالأول بعدين قولي. ما رح شغلهم هلا لأنه فورا بيطفوا. وأنت عم بتشغليهم قولي له ابعث لنا محمد. يا جماعة تعالى طفي المروحة، طفي المروحة عشان ما الشمعات يتطفوا. يلا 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 محمد صار ينق. ايمتى نروح؟ ايمتى نروح؟ يا جماعة بس يجي محمد. يلا هلا ماما رح اكتب له night العيد ميلاد، رح اكتب له بابا بعت محمد. Okay؟ لا وانت عم بتشغلي، لا لا وشغلي الشمعات بالاول، شغلي الهدول. هدول ايه لانه بيطولوا ليشتغلوا بسرعة. يلا يلا الثانية هاتي انا اللي شغلهم وانت اكتبي للبابا يبعت محمد. بسرعة. شيلي قالب الجاتو، شيلي قالب الجاتو، بعتي له. ايه. يلا كتب رح يجيبه. لا تعالي سكري الباب، طفوا الشمعات. يلا معنا. يلا معلش. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. كل عام وانت بخير. تفاجأت؟ شو ماما نروح عيد ميلاد الولد؟ انا ولد. لكن الولد كنا نروح لعنده. يطلع عيد ميلادك. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير حمودة. يلا تعال. يلا تعال. حطها هون. كل عام وانت بخير حمادة. كل عام وانت بخير حمادة. انت بخير ماما. طبعا كنا مشغلين لك شمعات كتير حلوين، طفيوا لبين ما جيت. هلا بدنا نشغل غيرهم. ايه هلا بنشغل غيرهم. هلا بدك تنفخ الشمعات. اتمنى اني انفخ الشمعات. يلا نغني له؟ ايه غنوا له. Happy birthday. بصوت عالي ولا هاي؟ لا بدك تتمنى بقلبك، طالما دورك تتمنى. Happy birthday to you. Happy birthday to you. يلا صفقوا له، صفقوا له. برافو حمودة. برافو برافو. كل عام وانت بخير حمودة. بخير. تعالى. حلو حلو. تفاجأت بالحفلة؟ تفاجأت. مبسوط؟ كثير. طلع عيد ميلادك ولا عيد ميلاد الولد؟ عيد ميلادي، بس ليش كنت تقولي عيد ميلاد الولد؟ لأنه حبينا نعمل لك اياها مفاجأة. حبينا نعمل لك اياها مفاجأة. ما في ولد اصلا عيد ميلاده، اليوم عيد ميلادك. الا على لا استني بعد شوي. وهلا يا محمد صار وقت شو؟ نفتح الهدايا. يلا نفتح الهدايا. أول هدية. بسم الله. هي شو؟ هي هدية مين يا محمد؟ مؤسس. هي هدية رفيقي. ايه انت نقيت هي سيارة. احنا خليناك تنقي هدية تحبها انت، لانه هي الهدية كانت الك مشان هيك خليناك انت تنقيها، يعني هي مو للولد وما في عيد ميلاد حدا اليوم غير عيد ميلادك انت. وهي يا جماعة سيارة على جهاز تحكم بتطالع بخار كمان وهي عم تمشي. نفتحها بعد شوي ومنفرجي. هلا حان وقت نحطها هي على جنب. الهدية الثانية. okay تفضل. هلا هي عن جد ما بيعرفها. فرد خرز تحكم. لا فرد على ال فرد خرز، بس انه متطور، هو يعني، فيه ليزر وفيه بياخذ خرز كثير وكذا، مثل البارودة يعني. إيه، فرد بس كبير وهيك له قطع كثير، بنفتحه وبنشوف. كمان كثير حلو. okay بعد شوي الهدية الثالثة بصراحة هي الهدية لمحمد وتالا وميرنا، يعني ما نسينا ميرنا وتالا كمان من لكن الهدايا. نحن بنفتح هالمرة مثلا. افتحوهم. هي المراوح اللي انتشرت اخر فترة تبعت اليد. ايوه كثير حلوين. اي لون بس؟ زهري ماما صح؟ تالا البنفسجي. هاي بنفسجي ماما. تالا بنفسجي. هاي انا زهري. محمد عاد محمد ما استنى. نسينا. ازرق كمان زهري. معناتها البنفسجي لمحمد محمد والزهري لتالا. والزهريات التنتين لتالا وميرنا. ايه okay. شو رايكم بهالمفاجاه؟ عن جد كثير حلوين، لهم قاعدة انه بتتوقف هيك. طبعا هدول بينشحنوا. كثير أيوة. حلوين عن جد. انا من يعني كان بدي اجيب منها بس منيح ما جبت، خلص ما طبعا بعد شوي بنشحنهم وبنجربهم. عن جد كثير حلوين يا جماعة. قدام المتابعين رح نجربهم. اي عجبوكم الهدايا؟ ايه كثير. عجبوك الهدايا يا حموده؟ كثير عجبوني. الله بالهنا. يجزيك ماما وبابا. يسلمك. الله يسلمكم بالهنا يا قلبي. هلا بعد شوي بنقطع الجاتو بنقعد بناكل، متحمسين كثير لندوق الطعمه. كثير كثير. مبين صراحة كثير wow. الشكل يحكي، الشكل بيحكي. وهلا صار وقت احلى فقره انه نقطع الجاتو. يلا جاهزين؟ بسم الله، 1 2 3. هلا بدنا نقطع ناكل، بعدين بنحط لكم مقطع صغير نحن نفتح الهدايا. يلا okay؟ bye. لا مو bye حاليا، bye. نعمل استراحة اكل بعدين بنكمل. حاليا bye. يلا حمودة دوق الجاتو، بسم الله. بدوق بدوق بعطيكم رأيي. يلا لنشوف رأيك. بسم الله. wow يا جماعة الجاتو طلع طعمه رهيب كتير طيب. طيب عجبك؟ عجبني. وعلى فكرة هذا الجاتو من آية البابا، البابا هم الجاتو. يا جماعة كتير كتير رهيب طعمه. تمام. صحتين وهنا. هلا يا جماعة بدنا نعبي المي بالمخزن مشان نطلع بخار. let's go. بس بس شوي تاني بس. هلا بنجربها بدها تطلع بخار. وهلا يا جماعة بدنا نجرب السيارة. شغل البخار. شغل البخار لنشوف محمد. استنى لنشوف البخار كيف عم يطلع. استنى شوي. طفي الضوء لحتى يبين. اوه ما احلاها. عن جد كتير حلو. ليك مشية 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 يمين يسار. ما شاء الله. يمين يسار. شغل الضوء. قربة شوي لقدام. شغل الضوء. اي شغلي الضوء. wow عن جد كتير حلوة بتجنن. كثير حلوة. هلا فتحنا يا جماعة الهدية الثانية، هي عبارة عن فرد بس فيه ليزر. هلا هاي القداحة بدنا نحددها ونضربها. يلا شغل الليزر. هو محمد فرد. إذا بتصيبها من أول مرة لك مني هدية الثانية. يلا حدد. الهدف. فرد خرز يا جماعة. لنشوف. اوه لا. ارجع اضرب. يلا مرة ثانية لنجرب. بعرف. برافو عليك يا محمد، برافو. مبسوط على الهدية الثانية؟ كثير مبسوط، يسلم بابا. محمد كثير بحب الفرد الخرز، مشان هيك بابا جاب له اياها. هلا بنجرب بقى الهدية الثالثة، okay؟ وهلا يا جماعة صار دور رح نجرب المراوح انه بمناسبة الصيف وهيك، وهدول هلا طالعين كثير ترند، فرح نجربهم. هلا شحناهم، رح شغل على تبعيت اول شيء. هاي اول عيار، ثاني عيار، ثالث عيار، هاي اول شيء. عن جد بهو قوي. عيار، ثاني عيار، كثير حلوين. ثاني عيار، ثالث عيار، اول شيء. كثير حلوين. كثير حلوين. عن جد بهو هوا نظامي. ما احلى الهوايا. انا عجبت ماما، بدي وحده ثانية للاحتياط، وحده ثانية. عجبوكم الهدايا؟ كثير عن جد، يسلم ايديك يا ماما، انت والبابا، الله يرزقكم. حبيتوهم؟ ماما هي رح تضل معي صح؟ ايمت من كان. ايه. وين ما طلعنا حتى برا البيت. إيه. فيكم تاخذوهم معاكم برا البيت. مش حفلة التخرج، بتتذكري لما شفنا كلنا قاعدين ماسكين بايديهم هيك بحفلة التخرج كمان كثر الشوب. يلا بالهنا. الله يهنيك يا رب. ويلا نختم الفيديو. وبس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه وحبيتوه. اذا حبيتوا لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe، بنحبكم كثير. Bye، استنونا بفيديو جديد. Bye Bye. انا رح اخذ هي، روح يلا bye. انا رح اخذ bye.